صباح النور البنات. كما كتشوفوا باقي فيا النعاس، 4 الصباح هادي. غادية مسافرة ان شاء الله المغرب بطبيعة الحال، ما عندي فين نسافر من غير المغرب. المهم هنا علي موصلني المطار ان شاء الله، يلا تحركنا. غادي يوصلني المطار وغادي يرجع هو، حيت غادي نسافر غير بوحدي. المهم ايوا البنات دابا ساليت الاجراءات ودابا داخله باش نمشي لبلاصه تاع الطيارة. المهم البنات الاصدقاء الصديقات، غادي دابا نتسنى بلاصة الطيارة. والمهم قبل غادي نجيبو دوره هنا في المطار وخلصني على خير وبخير. المهم من بعد ما ساليت جميع الاجراءات بقات ليا ساعة هاد جيت الطيارة. قلت اش كاين ما كاين، ندير معكم شي فيديو ونشوفوا les produits اللي كيتباعوا في وسط المطار ونشوفوا الاجواء كي كيكونوا في وسط المطار. لحظة عندي هي فاش تنوصلوا لمراكش وتنشوف الديور حمرين. والله العظيم لا احسن لحظة هي من تنزل بك الطيارة بخير وعلى خير وبالسلامه يا ربي. وكنتمنى اي واحد مغرب على بلادو ان شاء الله يجي ويشوف والديه ويشوف خوتو ويشوف بلادو ويشوف عائلته. راه واخا هكاك راه تتبقى بلادنا، وكما كان الحال راه كنتوحشوها. وكما كتشوفوا راه انا احسن حاجة عندي هي فاش نزلت تحطني الطيارة بحال هاد اللقطة، راه تنحس بالروح ديالي رجعات، فاش نشم الريحة نتاع مراكش راه سبحان الله العظيم.